التريو اللي كتسناو شحال هادي نديرو فيه برومو، ها هو حضر وجا في la marque كرولر في ال noir، وشي حاجة هماويه تحطها عندك في الكوزينة تبان. هادشي كما كنشوفوه بالفران بلا plaque بلا fonte وبلا hotte ديالها، وهادشي كامل بالثمن اللي ما تلقاش بلاصة اخرى، 2799 درهم والتوصيل حتى الباب ديال الدار، ما تخلص عليه حتى ريال. بلا plaque صراحة اللي فيها الشبكة ديال la fonte اللي ما كتكالش بالعافيه. واحسن حاجة ننصحكم بلا plaque، وقت ما خديتوه خذوه بلا fonte اللي ما كتقطرش فيه العافيه، وفيه اربعة الشعلات ب les boutons ديالو و briquet. هادشي كامل بالعبار ديالها فيها 60 سنتيم على 50 سنتيم. ونشوفوا الفران تاع هو اللي كيجي بالحجم الكبير 76 لتر. شوفوا تبارك الله ما شاء الله بالشبكه باللاطه ديالو والشكل ديالو كامل وب les programmes ديالو، ب la température، بالدرجة ديال الحرارة وبالوقت وبال ventilateur، فيه الفرفاره، فيه الشعلة الفوق والتحت كما بغيتي. والله حتى هي اللي كتجي مع التريو بالزاجه كما كتشوفوا هكا في ال noir، ب les boutons ديالها من 1 حتى 3 les vitesses، بالبوله اللي كتشعل وال design ديالها كما كنشوفوا. وهذا الشيء كامل تريو خذوا ليك واللي عزيز عليك، ما حدو برومو، ثمن راه 2799 درهم والتوصيل حتى الباب ديال الدار.